أيمن هرخت خمقروتلا ميقروخ خيوة خكروخيا خجولة رابا بسنتا قمشقلا مرحلة تقريانا القراءة والمطالعة، ومن ثم إيمن شريرخ كثامة. أنا أساسا لتلي تابوهات، أنا دائما يعني أنا يعني إنسان طبعا متمردنا، يعني متمردنا على الجاهز، على المألوف، ولتلي خطوط حمر. وده هذا كتاب ديدي الديوان الأخير ذاك اللي بشركة في جائزة عالمية لقني كشف عنه، لأنه هل تويم مفاجأة. إيوت أوبرا برونا ات برطلة خبيوتا برطلة سوريايثا إيش عجب ليت كثيوة بسورف. وبالتالي آرى هل يوسف قبو إيلي شاعر عراقي مسيحي ين شاعر سرياني عراقي؟ أنا ضد الترجمة الحرفية. الترجمة خاصة في الشعر لازم محافظة على روح النص، ديك محافظة على روح النص. يفترض أنه مترجم شعر تا شاعر. فترة طبعا جائزة طبعا أصلا معروفة له، مش أقل شاعر قبشضري طبعا ديوان ديدي كل مليء بالأخطاء النحوية، المجاز له والبلاغة له والتأويل له. يفترض هذا اختي شعر. يعني طبعا محمود درويش بالي عظمته بالي ابن ديدي قبل كم اي شاعر كامل، لا أني شاعر كامل، الشاعر الوحيد متنبلي. لم يقل لنا أحد عن المسيح وهو يرتقي منصة ذلك الليل المشعشع ما تخفيه عيناه، كي نعرف أي بعد تجريدي كانت تخفيه أحزانه.